أهلا وسهلا فيكم بقناتنا. اليوم وصفتنا سهلة وسريعة وكتير طيبة، مجدرة رز ولا أروع. خلونا ندلع كرشنا ونبلش. منروح على المقادير: 320 جرام عدس، 320 جرام رز، زيت زيتون، 2 بصل كبير، ملح. على نار متوسطة منضيف العدس بعد ما نكون غسلناه، منضيف فوقه مي ومنسلقه. بعد ما يستوي معنا العدس منضيف الرز بعد ما نكون غسلناه والملح ومنسلقهم سوا. بعد ما يستوي الرز منصفيهم من المي. على نار متوسطة منضيف زيت زيتون والبصلة، ومنقليها حتى تحمر معنا. هلأ منضيف زيت البصلة فوق المجدرة ومنزيد لها شوية زيت زيتون ومنقلبهم مع بعض. منزين المجدرة بالبصل اللي قليناه، وألف صحة.